بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من ريحة رمضان، واللي هذه المرة ومع قربنا للعيد إن شاء الله رايحين نحكيو على حلويات العيد، ما بين انها تنخدم في البيت وما بين انه نساء يشريوها من برا. بين هادو وهادو بقاو معنا حتى نعرفوا كلش. Avant كان يخدموا في الدار، mais دوكا نساو ولاو كاع فنيانه. الخدمة في الدار ما كاش، كاع لقاو حاجة facile كي يشروها تجيهم سهلة وخفيفة، هذا ما يتعبوش بزاف. وزيدي مع الخدمة شغل تاع الدار والدراري ولا تسو ما يخدموهاش في الدار. Bon كثرة كاين كيما الجزائريات، كيما البقلاوه، gâteaux traditionnels vraiment traditionnels، كيما التشارك، تشارك مسكر، مقروط اللوز، مقروط سميد، مخبز، عرايش. Voilà هادوما les modèles اللي يحبوا الناس ياكلوهم في ليلة العيد. كيما المرة ديال الطابع، هادو شغل les gâteaux نحبو، طابع كيما تشارك، هادوما تاع العيد اللي نديرهم في الدار. هذوك la marché دوكا كاع يشريوها، ماهمش يخدموها، دوك اللي دوك يخدم في الدار هكذايا ولا حاجة. انا contre المراة اللي ما تحبش طيب في الدار ولا دير ولا علاش، c'est ال plaisir تاعهم كاع تاع الدار، البركة كيما يقولوا، فهمتي. Mais تاع برا هذوما كل واحد وكيف. هذا عندي المدام تاعي طيب في الدار كاع ال famille، عيد ولا عيد على العام نديرو كاع في الدار، عمرنا ما شرينا حاجة برا. ما يلحقوش كل واحد وزاد، قال لي ما تعرفش تخدم، قال لي ما يلحقوش، قال لي كل واحد وكيفاش، قال لي ما تحبش دير، قال لي ما تحبش دير كيما نقولوا في الدار تحرحيره ولا فهمت كيفاش. يحبوا يخدموا، يحبوا يجيبوا كلش طيب. Normal اختي، كاين اللي ما عندهمش الوقت، كاين اللي يخدموا، en plus كاين اللي يحبوا يشرو، كل واحد ومقدوره، كاين اللي يقدر يشري يشريهم خير يديهم واجدين، وكاين اللي عنده الوقت ويخدمهم في الدار ومازال محافظين على التقاليد تاع بكري وكلش، يخدموهم في الدار وشغل راهم sûrs بواش خدموا. مازال كاين des familles اللي مازالهم شادين في التقاليد تاعهم والاصاله تاعهم، وكما يقولوا les Algériens الحمد لله ما يسمحوش في التقاليد تاعهم. لا غالب question تاع وقت، كاين ناس اللي يخدموا ما يقدروش يخدموا في الدار، وهذا ما كان. السلام، مرحبا بكم، سلامتكم. الحمد لله، مرحبا بكم، مرحبا بك، السلامة. مبروك مرة ثانية اللي فتحتي لنا دارك وين نحكيو على العادات التقاليد تاع العيد وخاصة الحلويات. يعني لا ممكن تعرفي المشاهد الكريم فقط بنفسك شكون هي دليلة اللي راح تكون معنا اليوم في العدد الخاص ريحة رمضان، العدد الخاص بالعيد. أولا مرحبا بكم في داري وعسلامتكم. أنا كما يقول يحصل الشرف ليا أنا وشوي مدام تنزير، je suis femme au foyer و j'aimerais bien ندير هاد العفايس هادوما، و كيما يقولوا حاجة traditionnelle c'est important، حاجة يعني traditionnelle c'est هذيك هي الصح. Donc نروحو نشوفو كيف كيف justement نروحو كيفاش نديرو كامل هادوما. Exactement. D'accord، دابا نشوفو الكوزينة. مرحبا بكم. دخلي انت الاولى parce que زيدي مرحبا. Bon حنايا اليوم avec le sujet تاعنا c'est ال gâteau تاع العيد. Bon les femmes اللي يخدموا الكاطو تاع العيد في دارهم، parce que دركا la plupart ولاو يخدموا، ولاو يشريو واجد. نسقسيك انت généralement واش تخدمي في العيد؟ انا في العيد صغير c'est sûr حلوة الطابع هذه باينة، غريبيه، سامسا و les pâtes كيما الخفاف، كيما المسمن، كيما. هادوما تسمى اللي نديرهم في هادو عادات التقاليد تاعنا نديرهم في العيد، surtout عيد صغير. Donc sûr واش راح نشوفوا اليوم؟ يا les pâtes يا حلو الطابع. كاين، bon، حبيتو تشوفوا الخفاف، كاين خفاف وكاين حلو الطابع، parce que هادوما c'est important. حلوة الطابع obligé تكون في الطابله عندنا في القصبه، ماليا كاع في القصبة يحبوا نهار العيد، هذاك النهار le même jour كي يدخلوا يصيبوا حلوة الطابع في الطابله، حلوة الطابع، غريبيه، كي الخفاف. علاش لازم يكون الخفيف؟ est-ce que عنده symbole هكذا يقول لك باش يجي العيد خفيف ولا الحكاية تاع بكري هذا؟ Exactement، كما يقول لك باش يجوز خفيف و même temps شغل حاجة تاع العجين. Bon، باينة هذيك كاطو حاجة حلوه، لازم تكون حاجة مالحه، donc واش يخمو داروا الخفاف، الخفاف ولا المسمن.